سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم
ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي. اللهم ارحمني. اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي. اللهم ارحمني. اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي. اللهم ارحمني. اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي. اللهم ارحمني. اللهم ارزقني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي. اللهم ارحمني. اللهم ارزقني.